السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير؟ اش اخباركم مع هاد الحرارة المفرطة اللي راها كاينه في المغرب كامل، الا بعض المدن اللي كيقولوا بان عندهم حرارة قليله. اما حنايا بعدا في وجده واصله عندنا حتى ل 46 48. بنادم راه يتشوى فوق الشوايه كي قالوا. ومع هاد الحرارة البنات ما ينفع غير واحد ال glace بارد. اليوم جيت ندير معكم واحد ال glace، جوج ديال المكونات فقط الاساسيين، ما تبقى كيبقى نكهات. المكون الاول هو هاد la crème ديال ايديال اللي هي كتكون مكتوبة فيها glace. كاين فيها ثلاثة ديال الاشكال، كاين اللي كتكون مكتوبة فيها la mousse، وكاين اللي كتكون مكتوبة فيها la crème chantilly، وكاينه اللي مكتوبة فيها glace. هما بثلاثه، اي وحده درتيها راها مزيانه، ولكن احسن وحده هي glace، حيت هي يعني ديال كنديروا بها les glaces. وكاينه la crème هذيك السائلة ديال الحلويات. كاين بزاف ديال les marques، والماركه اللي معروفة بزاف هي اولالا. كاين les marques يعني باثمنه مختلفة و les qualités مختلفين، وكل واحد على حسب الاستطاعة ديالو، لا المادية ولا المعنويه. انا بغيت نجرب هذه الصراحه، اول مرة غادي نجربها، بغيت نجربها معاكم. مع هذه الحرارة كيف قلت لكم بغيت نجربها. وهذا هو المكون الاساسي الاول، هو la glace، وكنجيبها بال vanille. كاين بالنكهات، كاين بال fraise، كاين pistache، كاين شوكولا. انا بغيت نجيبها vanille. علاش؟ لان vanille انت تقدري تنكيها كي تبغي، ولكن الا جبتيها بشوكولا صافي غادي ديري تاكلي غير الشوكولا، الا جبتيها pistache غادي تاكلي غير pistache، اولا fraise غادي تاكلي غير fraise. ولكن vanille لا، تقدري تنكيها باش ما بغيتي. donc المكون الاساسي قلنا هو هاد la crème ديال glace. باش كنطلعوها بالحليب. الحليب كنديروه في ال congélateur يبرد مزيان. انا هذا راه برد لدرجة درتو في الليل الصراحه، انا كنت معوله نديرها في الليل ولكن ما كتبش. درتو في الليل وصبح مكلاصي، صبح جامد، وجبدتو قبيلة شويه، تقريبا واحد نص ساعه، وخليته décongela، باقي فيه شي طريفات ديال الثلج. غادي نزيد عليه la crème وغادي نطلعو بال batteuse ولا بالعجانه ولا اللي كان، ولا اللي ما عندوش ال batteuse ولا العجانه هذاك الضراب اليدوي، ولكن غادي ياخذ منه شوية ديال الوقت، شوية ديال المجهود. المهم غادي نطلعو ونرجع معكم، بقاو معايا. المهم البنات كيف قلت لكم غادي ندير هذا يتضرب مع la crème، وبغيت نهضر لكم على النكهات. اول نكهة غادي نديرها، محبوبات الجماهير، كلشي كيبغيها، هي ال fraise. غادي نكه ب flan ديال ال fraise، وغادي نزيد معاه شوية ديال النكهه ديال ال fraise، شوية غير واحد شوية على راس المعلقة باش تعزز النكهة وصافي. كاين عندي flan banane، flan banane حتى هو كيجي زوين، حتى le goût ديال ال banane كيجي زوين. هذا flan vanille. الا بغيت نخليها بال vanille ونزيد نعزز النكهة اكثر كندير flan vanille. هذا chocolat، flan chocolat حتى هو. وعندي Cowbell، Cowbell كنزيدها مع ال flan chocolat باش تجي النكهة ديال الشوكولا مجهده. حتى الشوكولا بزاف الناس اللي كيبغيوها، انايا ما عنديش مع الشوكولا كما كانت، لا في الحلوة ولا في الكاطو ولا في هكذا في les glaces، ما عنديش مع الشوكولا. وكان عندي حتى كراميل، ما عرفتوش فين مشى لي كراميل، غادي نقلب عليه ونرجع معاكم. وعندي هنايا البنات هاد ال sachets هادو ديال كابوتشينو ديال نسكافيه. هادي vanille ولكن فيها المذاق اكثر ديال الكراميل، نقدر نديرها غير هي عوض الكراميل. انا ما عنديش مع الشوكولا كيف قلت لكم، وما عنديش مع الكراميل، الكراميل ما كنبغيهش كاع، ولكن مالين الدار كيبغيو، donc غادي ندير كراميل. غادي ندير flan، غادي ندير ثلاثة ديال النكهات، غادي ندير fraise وندير هادي غادي المهم بحال الكراميل، وغادي نخلي النكهة ديال ال vanille طبيعيه، ولا نقدر ندير ديال ال flan ديال الشوكولا. غادي نشوف بعدا الكمية شحال غادي تخرج لي. الا خرجت لي كمية كبيرة نقدر ندير شوية من كل حاجه، ما خرجت ليش الكمية كبيرة ندير غير جوج نكهات صافي. هادو كنديرو كما قلت لكم كابوتشينو ديال نسكافيه. انا ما كيف قلت لكم ما عنديش مع الكراميل، ما عجبتنيش. صافي غادي نخليها غير نديرها في الكيك ونديرها في حلوه، الا كاين شي حليوات بسكوي وصافي، ولا بحال هكا في les glaces. غادي ندير هذه تطلع، ندير بعدا نخوي هذه هنايا، نخوي هاد البودر، نخويها في الحليب ونديرها تطلع ونرجع معاكم. هانتوما تبارك الله كمية كبيره، غنديرها في نص حليب، ما قلتلكمش نص حليب يمكن. والريحه ديالها فنه، عجبتني الريحة ديالها. اول مرة غادي نجربها، ما عرفت كي غادي تصدق. صافي انا درتها، غادي نديرها تطلع. صافي البنات، هانتوما هي la crème ديالي طلعت، كتولي بحال بياض البيض من كنطلعوه، ولا la crème chantilly عادي من كنطلعوها. هذا هو الشكل ديالها. دابا غادي نقسمها لثلاثة ديال النكهات، غادي ندير ال fraise وندير ال vanille وندير شوكولا. البنات اللي بغات تزيد دانون ياغورت ديال ال fraise باش تزيد تعزز النكهة، ولا ديال ال vanille، وعاوتاني من دير ديال الشوكولا دير ديال الشوكولا. هذاك الشيء كيبقى اختياري، دانون كيبقى اختياري. انا غادي نبدا بديال ال fraise هو الاول. صافي هذا مكان، وندير flan. صافي هنا غادي نزيد flan. هي flan كان عليا نشري من هذاك الكبير، ما عرفتش علاش جبت هذا الصغير صراحة. كون جبت من هاد la marque حسن، حتى هادي idéal، ولكن كون جبت هذا الكبير حسن. صافي غادي نديرو عاوتاني تخدم ونرجع معاكم. ها نتوما من بعد ما درت flan والنكهه، flan كيزيد شوية، كيزيد يعقد هذيك الكريمة، كتجي كتزيد تطلع مزيان. غادي نديرها في البواطه ونمشي عاود ندير النكهة الثانية. ها انا ساليت النكهة الاولى، ها هي غادي نديرها في la glace باش ما تطيحليش، ونبدا في الاخرين. حتى هذه غادي نديرها، غادي وحده نخدمها وحده نديرها في la glace باش ما تطيحليش. صافي دابا غادي ندير كاوبيل ولا نسكويك ولا المهم كاكاو، صافي ماشي مر حلو، نديروش كاكاو مر. صافي ما غاديش نكثر. غادي نحل هذه الباكيه ديال ال flan، غادي ندير شوكولا. هذه البنات، وهذه كبيرة بزاف ما غاديش نديرها كاملة، ندير غير النص ديالها. صافي ها انا بعد ما طلعت ديال الشوكولا، صافي غادي عاوتاني نديرها في البواطه ونرجع نخدم الاخرى. راني درتها في الفريغو باش ما تهبطليش مع راه الحرارة تقدر تذوب. صافي ها هي ديال الشوكولا غادي نديرها في الفريغو حتى هي، ونجيب الاخرى غادي نديرها بال banane، نديرها ب le goût ديال ال banane. وغادي نشوف الا عندي شي دانون ديال ال banane في الثلاجة نزيدو، ما عنديش غادي نمشي جريه للحانوت نجيبو ونجي. صافي ها انا جبت هذيك اللي كان باقي، عندي دانون ديال banane مع flan banane، غادي نديرهم ونديرها تطرب واحد شوية. صافي نديرها حتى هي في الفريكو. ها les glaces ديالي واجدين، ناكل حتى نطرطق. صافي انا درت دانون و flan ديال ال banane وغادي نديرهم يتضربوا ونرجع معاكم. صافي ها انا ساليت هذه ديال ال banane، جا فيها واحد المذاق رائع مع دانون. صراحة غلطت اللي ما درتش فيهم كلهم دانون، جا زوين بدانون، يعني مازال ما تكلاصات وجات زينة. غادي نديها للفريغو تكلاصه ونرجع نوريكم الشكل النهائي من بعد واحد 2 سوايع ولا 3 ملي تجمد مزيان. بالنسبة للتزيين كل واحد يزين باش بغى. انا غادي نزين هنا عندي اللوز مهرمش، ونقدر نزيد هكا واحد الخطيطات ديال الشوكولا. صافي كل واحد يزين باش بغى، واللي بغى ياكلها غير هكا ياكلها غير هكا. هذه الا كانوا جايين عندكم شي ضياف ولا اللي يبغي يبرع راسو وصافي يدير هذاك التزيين وصافي. يلا المهم ها نتوما معايا، وهذا هو الشكل النهائي ديال la glace اللي صايبنا بثلاثة ديال النكهات. كيجي بحال ديال les boules اللي كنشريوه من برا ب10 دراهم الكره، وهو اقتصادي. ها نتوما نذوق ونرد عليكم. كلشي جا زوين، كلشي جا رائع، ولكن اكثر واحد جا زوين هو ديال البنان. ننصحكم ديروه. غادي نحطو في الطويصات ونرجع معاكم. وهكذا هانا قدمته، زينته بشوية ديال اللوز، وغادي نزيد له شوية ديال ال vermicelle بالالوان. وعندي حتى هذاك الكحل، ولكن ما بغيتش نديرو vermicelle كحل، غير هذا كافي. نقدر نختار غير حاجة. صافي، هذا هو الشكل النهائي ديالي. الحاجة اللي ننصحكم بها انكم ديروه في المجمد لمدة طويله، على الاقل واحد 4 السوايع باش يجمد مزيان. فاش تجبدوه دغيا دغيا هزوا داكشي اللي غادي تاكلوه ورجعوه للمجمد عاوتاني باش ما يذوبش مع هاد الحراره. وصافي، من كيكون الجو مزيان، يعني ماشي ضروري هاد الاحتياطات كاملين. صافي، هذا هو الشكل النهائي ديالي. نتمنى انكم تجربوه، انه يعجبكم، وخليوا لي في التعاليق كي جاكم، واش جاكم زوين، واش صدق، واش ما صدقش، واش عجبكم النكهات اللي جربت. وكاين نكهات مختلفة كما قلت لكم، كراميل، كاين Oreo، كاين pistache، كاين فرامبواز، بزاف ديال النكهات، كل واحد يدير le goût اللي بغا. يلا البنات، هنا غادي نقول لكم السلام عليكم، تهلاو فراسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.